كنز الطبيعة لصحة عظامك. الجزء الثاني. 6. الأسماك الصغيرة مثل السردين، الأنشوجة، فهي غنية بالكالسيوم. 7. التين المجفف يحتوي على كميات جيدة من الكالسيوم والألياف. 8. التوفو يحتوي على كميات كبيرة من الكالسيوم، خاصة إذا كان مصنوعاً باستخدام أملاح الكالسيوم. 9. التمر يحتوي على كميات جيدة من الكالسيوم بالإضافة إلى الألياف والعديد من الفيتامينات.